बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आतिका बिनते राशिद आपको अस्माउल हुस्ना सुनाएंगी। चलो आतिका बिस्मिल्लाह करो। मुतकब्बिर हो लिकुल बारिक मुसव्वी गफर हुआ है रज़ाक़ुल फ़त्ताहुल अलीम खाफ़िज़ुर राफ़िउल मुइज़्ज़ुल मुज़िल्लुस समीउल हकीमुल अदल अल-लतीफ़ الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم ذو الباعث الشهيد الحق العتيق القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر أول آخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر مالك الملك ذو الجلال والإكرام مانع الضار النافع النور الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله البصير اللهم على أسعد المخلوقات كسيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك ذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون سبحان الله.